هذا message برك les facebookeurs algériens، parce que vraiment نتوما اغبياء وكامل الدراري، كامل الدراري. نقول لكم علاش، parce que مرة كيدير لكم واحد التمسخيره كذا في الفيسبوك، نتوما تروحوا تدوروا على بنات بلادكم وترجعوا فيهم ال défaut وتبداو تسبوا. الاخر هذه قالوا لكم زعما le 7 اوت، راهم بناتكم يقولوا لكم باللي ب le 7 اوت في بجاية غادي يتعراو، ما على باليش. يا هل تعرف انت واحد يقول لك باللي اختك وبنت بلادك راح تتعرى، توقف معاه وتبدا تضرب contre ها وتبدا تقول فيهم وفيهم وفيهم. عباك باللي مصر اول بلد عربي في العالم complet في الدعاره وفي الافلام الاباحيه، وبجانبنا من المروك وزيد منا تونس. على بالكمش بها هذه. جيت واحد خانج كيما نتايا ود البارح دخلت الفيسبوك بال 3G تاع 3000، تعاير في بنات بلاد قدام الناس وطيح في القيمة تاع les Algériens في نصهم. واحد فاسخ page يبارطاجي في اعراض الناس، هو مروكي، يقول لهم ماني جزائري وانتم راكم تسبوا فيهم، وليتوا تقولوا باللي عاهرات كل ما على باليش. حاجة برك هذه راح نقولها لكم باللي بركاكم من الغباوه هذه، وراهم يستغبيو فيكم، فهمت؟ انا قادر دوك نلعبها مروكي، نروح ليهم نقول لهم هذه لقيتها في قنيطره، نبارطاجيكش مع حاجة كيما هكذا، ونطلق لهم الفتنة ونخليها تدور بيناتهم، يبداو ياكلوا في بعضهم، وانا من هنا كيما بلي الشبع. رجاله تقيو مولاكم الشديد، ثم الخط اللي تلقاو في فيسبوك تبعوها، كباروا عقلوا شوية. هذا message راهو من عند سليم تاج، ونتمنى برك تفهموا ال message هذا وتلحقوه الناس partout. راهي ما كانش منها العفسة هذيك تاع le 7 اوت ولا ما على بالي. اللي قال لك العفسة هذيك قول له تجيب اختك تروح تتعرى الناس، OK؟ اللي يقول لك راهي كاينه منها قول له خويا انت تجيب لنا اختك تروح تتعرى ونديروا معاها الديجي ونشت. هيا سلام. Bye.